نشرت الفنانة أصالة صور جديدة تجمعها مع الفنانة أحلام من أبو ظبي عبر حسابها على انستجرام، وتألقت أصالة بإطلالة لافتة مرتدية فستان طويل باللون الروز الهادي بتصميم الشراشيب مع وضع الحزام المطرز في منطقة الخصر. ومن الناحية الجمالية وضعت أحلام المكياج الصارخ، فاختارت اللون الكشمير مع الشفاه في الشفاه مع رسم العين بطريقة السموكي بالكحل والأيلاينر الأسود، ووضعت الأي شادو باللون الرمادي اللامع. أما أصالة فمالت إلى المكياج الناعم، فاختارت اللون الكشمير الفاتح في الشفاه ليتناسب مع لون الفستان من أبراز العيون بأي شادو بسيط. وعلق رواد السوشيال ميديا على صورة أصالة وأحلام: أنتم لسه في عز الشباب، أنتم أصغر من بعض.